راح اخذكم اليوم جولة في Kmart لان انتم تحبون سوالف التسوق. هسه حاليا راح نصعد ال Kmart. طبعا Kmart من الاماكن الكلش موجودة هنا بكثرة في استراليا، فتشوفوها موجودة بكل منطقة تقريبا اكو Kmart، لان اسعارهم مناسبة ومكان لطيف، why not، شنو المشكلة؟ راح تشوفون سوالف المطبخ كلها وبالأسعار اللي موجودة بيها. طبعا هذه كلها سوالف مال المطبخ، هذا ال section أصلا كله عبارة عن سوالف مطبخ، راح تلقون بيه الأشياء اللي أسعارها مناسبة، لأنه بشكل عام Kmart تعتبر أسعارها جدا مناسبة. طبعا هذه العلب كلش هواية استهلك من عندها، هذه العلب الزجاج. هني عندكم كلش حلوات، هذه حلوة تخلون بها هذه الأشياء على مود المساحة، حلوة لطيفة. هذه هم حلوة لطيفة، هذه تنظم البهارات فكلش حلوة. هذه مال تقسيمات مال خواشيق وشطلات وإلى آخره، صار سعرها ب9 كان 15، فمسوين عليها discount. هذه العربانة كلش مفيدة، الترولي سعرها 35، تحطون بيها شغلات المطبخ، ممكن تخلوها بالحمام، يعني تستفادون منها من هواية نواحي. هذه هنا الأجهزة مال الطبخ، هنا كلش هواية عندهم جهاز اللي يطبخ التمن، لأن هم يحبون هاي الأجهزة اللي تسهل الحياة عليهم. هذه مال الوافل، هذه نفس اللي عندي أني، اللي هي هاي نفسها. وبعد شنو عندي؟ وعندي بعد التوستر اللي هي هاي، تخلون بيها السندويتشة مالتكم تكبسها. هذه الطاوات أني كنت مفكرة أخذ لي طاوة معدن. خلينا نشوف هنا شنو موجود. مثل ما تلاحظون هذه كلها علب زجاجية ومواعين، هذه كلش حلوة بس ألوانها كلش باهتة، باهتة إلى درجة يعني. هذه المواعين كلها مال عزايم، كان عندي كلش هواية منها بالعراق، بس هنا ما عندنا علاقة بأحد فما اشتريها، لأن ما بيش استعملها، يعني حرفيا ما حد يجينا لأن ما نعرف أحد هنا. هذه جهة البطالة وجهة ال lunch box، هاي بالدوام كلهم يجون شايلين هيك جنط حاطين بيها الأكل، غير الجنطة اللي يشيلوها. طبعا أنا راد أخذ لي مطارة مال مي زينة وما توقع مي، لأن عندي مثل هذه لون وردي وحرفيا تتوقع مني وتوقع المي كله وتترس الدنيا. فدا ادور على وحدة زينة. احنا حاليا برحلة البحث عن مطارة زينة. شايفين هذا الشعور من تشوفون المطارة تحسون اكو بيها ريحة حديد يصير واكو لا؟ okay، مبدئيا هاي هيش تنفتح، يعني اكو احتمال انه المي يسرب من هاي الجهة، فلا ما نريدها. بحاول اخذ معدن مو بلاستيك، لانه بالبلاستيك طعام الاشياء يتغير، يصير طعمها مال بلاستيك. زين، شنو نجرب؟ ممكن هذه، بس هي هاي نفس هاي الصغيرة صح ريم؟ ايه هاي نفس الصغيرة، بس كلش cute. طبعا أنا دا أحاول أخذ لأن راح يبدي الدوام، بس أتوقع من ينزل لكم الفيديو يكون أني مبلش دوام، ما أدري. نفس فكرة ديك، بس هذه حجمها أكبر. هي كان كلش أحبها أني، بس مشكلة المي دا يوقع من عندها. تشوفون الحيرة اللي أني بيها؟ أكو هيج لا، شايفين من تشتمون وتحسون بريحة ريحة المعدن وريحة ال steel؟ أنا هاي الريحة أتخبل منها وما أقدر، ما أستعملها، مستحيل. تخبل. بس أنا قررت ما أشتري هاي الأشياء. أوي بعد كرواسونة شلون حلوة. ريم احنا قررنا ما نشتري شي ريم، بس خلينا نشوف، بس عاد نشوف شكو بداخلها. ريم احنا قررنا ما نشتري. اوي so cute الماعون، تخيلوا هذا واخلي بيه كوكيز، يخبل يصير شكله. ما اقدر ما اخذه، ما اقدر. ممكن اذا ما اخذته ارجع للبيت وابكي. يخبل يخبل، تخيلت اسوي بيه كوكيز يخبل يصير. شلون حلوة تخبل. طبعا أنا عندي مثل هاي، فالمفروض اخذ هاي واخذ هاي حتى يصير set. تنفس يا ريم، خل اشوفكم حتى تقولوا لي حقي لو مو حقي. الله باع الماعون، يكمل ال set مالتي يا جماعة. باعوا فراولة وليمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. دا أحاول إنه شنو ما أخلي هذه مغريات الحياة تغريني. أنا راد لي صينية زينة أخبز بيها. آخذ هذه الصينية مال الكوكيز لأن أنا ناوية أسوي كوكيز. Maybe. عندي هذه، ما أدري حيرة. زين هذه القطعة الكبيرة مالتها ب9، بينما هذه 3 قطع ب12. فراح اخذ هذه لان 3 قطع ونفس هذيك وسعرها انسب. انا قلت لكم عود ما اريد اخذ شيء اليوم. Sorry. خل اقول لكم على شغله، هنا مهووسين بسالفة ال tea towel اللي هي هاي نسيت اسمها يا ربي، نسيت اسمها. الخاولي مال المطبخ اللي احنا نحطه، نستعمله، نحطه منظر، نحطه ديكور، نشرب، نخليه على الشاي الى اخره. هم هنا مهووسين بهذني الاشياء، فباعوا هذا بهذه القطعة حلوة، وهذه حلوة، وهذه حلوة. حلو هذا الوردي، مشكلة أنا أحب الوردي وأحب السمائي، بينما هذا أحس هاي ترى مو الماعون اللي أخذناه. هاي كلش هسه ترند وكلش هواي دا يشتروهن حاليا، كل مكان دا ياخذون من عندهم البنات لأن كلش trendy. بس أنا عندي بعد ثلاثة ما فاتحتهن أصلا، بس اللي عندي سادة طبعا، مو هيجي أشكالهن. فشو نسوي؟ نكمل مسيرتنا. خل اشوفكم ال coffee machine هذه يم العربانة. coffee machine هاي اهداء الى شخص عزيز على قلبي، يحب القهوة، وعدت في يوم ما اكو فد شغلة من يسويها راح اشتري له coffee machine هدية. فحاليا شنو تصور له هذا الفيديو إله حتى يشوف ال coffee machine اللي موجودة. حتى أحمسه يسوي الموضوع حتى يجي ونجيب له ال coffee machine. هذه هي كل section الخاوليات، مثل ما تلاحظون خاوليات ألوان وأشكال كلش هواية. هذه المقلم وردي وماروني كلش ترند حاليا. أنا دا أحكي لكم الأشياء الترند اللي موجودة باستراليا حاليا. Sorry. كلش حلوة هذه، لونها حلو. فراح تلقون كلش هواية اكو. هاي heated، يعني شنو؟ هاي تشكلوها بكهرباء، ولو كهرباء لو باتريات، وتكون هي تنطي حرارة تدفي. هاي حلوة، هاي تدخلون رجليكم بيها وتقعدون تصيرون مثل هاي الطفلة. هذا الدفتر كلش حلو. هذا coloring book انه تلونون بيه، اللي هو مثل هذا اللي أنا عندي مثله وألون بيه، كلش حلو وكلش يونس وكلش يخليكم الوقت تنشغلون تبتعدون عن التليفون. خلينا نشوف هذا. حلو هذا مال أرانب ودباديب. زين طبعا أنا دا أحاول أستغل الوقت من يصير عندي وقت فراغ وأعوف التليفون، فدا أستغله إنه أظل ألون بهاي السوالف، كلش يصفي دماغي، خاصة إنه أني شخص عنده توتر وقلق طول الوقت، فهذا الشي كلش يصفي دماغي. بس مرات من أحكي شغلات الناس تستهزئ بهذا الموضوع، ما يؤمنون بهاي الأشياء. أحس إن يشابهن كلهن، أحس إن عباكم الشابهات. نشوف هذا ما شفته مال بزازين. بس شو ذني البزازين شكلهن ويرد. بزونة مجعوصة تحسوها. زين هذا خلينا نشوفه شنو مال الأصدقاء. خلينا نشوفه سوا. Okay هذا مال تلوين وبنفس الوقت في كتابة تقدرون تكتبون عليه يعني، بس nope. اوي هذا حلو. في بسابيس بزازين، نقطة ضعف البزازين. شايفين هذا اللي يقول نقطة ضعف دموع الطفل؟ أنا نقطة ضعف البزازين. هذه حلو بس عبارة عن كل ice cream. ها، مبدئيا خاف حتقولوا لي ذني بيش. ذني اسعارهم بين ال10 وال12 دولار استرالي. هذا حلو، هذا حبيته. هذا أكثر شي مثل الديكورات بس يعني. اكو بيها دبدوب حلو يخبل هذا. هذا حلو، حبيته. حبيته، راح اخذ هذا Sweet Life. ودا يبيعون donuts. حسيت طبيت بثقب دودي ما دا يخلصن. Cozy and calm sweet life. شوفوا ذني كلهن coloring book، لأن هنا كبار صغار يلونون، ما كنت كبير وانت صغير وانت ولد وانت بنية. شوفوا كلش حلوات وكلش تخليكم تلتهون وتشتت دماغكم. شوفوا هذني همينة كتب محتويات مختلفة. هذا حلو اسمه Explore Australia، يعني استكشف استراليا. عندكم هنا كلها طبخات واكل. Okay، Bake with Brookie، هاي كلش احبها ومتابعتها على الانستغرام، تسوي محتوى مال كوكيز وهي فتحت لها كلش هواية مال كوكيز، فلطيف الموضوع هذا. هواية أماكن ممنوع التليفون يستعملوه، فتشوفون كلش هواية أكو شغلات للأطفال، فد فعاليات يسووها يلتهون بيها، فقليل تشوفون هناك أطفال تلزم تليفون طول الوقت، يعني ماكو هذا الشي، أكو بس قليل مو ماكو. دائما الأشياء ال handmade أني أسويها أخذها من هنا. طبعا يعني كلهن ألوان وأشياء كلش حلوة تقدرون تستعملوها تسوي واهس. ألوان ألوان كلش هواي ألوان، تدوخون من كمية الألوان اللي موجودة هنا. أنا حاليا أدور على لون بشرة، لأنه من دلون ما عندي لون مال بشرة وتطلع ما حلوة الرسومات مالتي لأن ما بيها ألوان بشرة. حاليا يتم البحث عن ألوان مال بشرة، بس ما أريد ألوان كلش هواية لأن أنا already عندي ألوان هواية. خلينا نشوف والله على كيفك. هذا بألوان. ذني مرايات سعرهم 40، 72. هاي أنا وياكم. طبعا هذا هو نفخ وحاطة الأدوية مالتي هنا، فحاليا طالعة دبدوب. اللي أخذكم بعد بيا جهة. انتو شنو من تشوفوني ساكتة؟ حفظوا الدرس. معناها اكو ناس داير ما دايري، ما دا اخذ راحتي حتى اسولف. يعني راد لي boot طويل، لأن ال boot الطويل مالتي عفته بالعراق، ما جبته. هنا كلش هواية يلبسون أكثر شي بالطلعات بجايم، هيجي شي، فكل مكان تشوفوهم يلبسون هيج. هذا حلو، هو من تجون هو لبس مريح. لا، هاي شنو؟ لا، ما حلو، اسحب كلامي. ما احب الاشياء اللي بيها تطريز وهوسة كلش هواية. هذه كلها طبعا بجايم مال بيت، بجايمهم مال بيت حلوة، مثل style اللي تلقوها بشي ان. هذا section مال جينزات، وهذه القمصان، ما اعرف شنو هذا القماش، شنو اسمه. شوفكم هذا فستان حلو، بس ما ادري بس هو باللبس حيكون حلو ترى، بس المشكلة هاي بيها خرطة من النص، ما احبها. بني تيشيرتات، ماتشا كلوب، والكثير الكثير. هذا كلش صار ترند بآخر فترة، هذا وهذا، هذا ال style مال ما أعرف شنو اسمه، ما أدري، أنا ما حبيته، حسيته ثخين فما فكرت أخذ منه. هذني البلوزات تكون basic وكلش حلوات، أنا ماخذة اللون الأبيض. طبعا للأسف التليفون راح يخلص، التليفون شنو؟ الكاميرا راح تخلص شحن فراح تطفى. عبالي دا اخذكم حتى اروح السوبر ماركت اشتري شغلات، بس ما منتبهة انه اني ما شاحنة الكاميرا، فاللي راح اسويه هسه راح احاسب على الاشياء اللي اشتريتهم واروح اشتري لي شي من السوبر ماركت وارجع للبيت. ف للاسف ما راح اقدر اكمل وياكم الجولة، لان حاليا الشحن عندي مأساوي، على أي دقيقة راح يطفى الفيديو، وإذا طفى الفيديو مباشرة في الفيديو كله حيروح. فهسه أقول لكم انتظروني فيديو جديد إن شاء الله. Bye.